السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوغ غنكملوا على لا ريزيستونس ايكيفالون. الوغ من بعد ما درنا كالكو اكزرسيس في لا ريزيستونس ايكيفالون في النيفو 1، دونك ديك لي سيري ديال لي زيكزرسيس وداك الكور ديال لا ريزيستونس ايكيفالون بالضبط، هذاك سميناه غنسموه بيناتنا ان شاء الله غنسموه نيفو 1. دونك هذيك لي ريزيستونس نيفو 1. دونك شنو كنقصد بهاد القضيه ديال نيفو 1 هي اللي غنشرح دابا. الوغ حنا بيناتنا غنديروا واحد التقنيه غتسهل علينا نخرجوا لا ريزيستونس ايكيفالون ديال اي سيركو كيف ما بغى يكون. دونك حنايا غنتعلموا نخرجوا اي سيركو كيف ما بغى يكون، ولكن باش نخرجوه غنديروا هاد الكلاسيفيكاسيون. دونك شنو هي الكلاسيفيكاسيون؟ غادي نكلاسيوه لو سيركو ديالنا ملي غادي يتحط لينا، غادي نكلاسيوه 3 نيفو. دونك غير بيناتنا غنديروا واحد اون تكنيك تري افيكاس، واحد الطريقه فعاله. دونك هنايا غنسموه هنا نيفو 1 نيفو 2 نيفو 3. الوغ نيفو 1 شنو فيه؟ كاين اللي غيتسائل دابا النيفو 1 شنو فيه والنيفو 2 شنو فيه والنيفو 3 شنو فيه. دونك حنايا قلنا في لي فيديو بريسيدون ديك لي 3 سيري اللي درنا ديال لي زيكزيرسي ديال لا ريزيستونس ايكيفالون كيفاش نكالكيليوها، هادوك غنحسبوهم على النيفو 1. انا غنقول لكم علاش. دونك نيفو 1 تيكون ايتا نيفو سامبل، تقدر تعرف لا ريزيستونس ايكيفالون فيزيالمون. شنو كنعنيو بفيزيالمون؟ بالعين المجرده تعرف لا ريزيستونس ايكيفالون، تقدر قبل ما تحط ستيلو تعرف لا ريزيستونس ايكيفالون. اما هنا ما يمكنش تعرف لا ريزيستونس ايكيفالون فيزيالمون، كتستعمل واحد لاستيس او بيان لا تكنيك. دونك هاد لاستيس ولا لا تكنيك هو اللي غنديرو في هاد لا فيديو ان شاء الله. دونك نيفو 1 راه درناه في الفيديو الاول، في لي فيديو بريسيدون ديال الكالكيل ديال لا ريزيستونس ايكيفالون درنا 3 ديال لي سيري والنيفو 2. دونك شنو هو الفرق ما بين نيفو 1 والنيفو 2 هو اللي غنشوفو دابا. باغ اكزومبل هنايا دونك هادشي غنحسبوه نيفو 1. علاش غنحسبوه نيفو 1؟ راه يمكن لك تعرفها فيزيالمون بالعين المجرده. غتشوف لو سيركوي نيميرو 1، غتشوف هاد لو سيركوي نيميرو 1 غتقول لي اوتوماتيكمون غنديرو لا ريزيستونس ايكيفالون هنا. دونك غتشوف لو سيركوي نيميرو 1 اوتوماتيكمون غتقول لي لا ريزيستونس ايكيفالون ديال السيركوي نيميرو 1 في اونتر لو بوين ا اي بي هي R1 plus R2 plus R3 parallèle مع R4. دونك راه شفنا غير فيزيالمون عرفناها. دونك في هذا المثال تا هو غادي تشوفوا غتقول لي دونك هذا المثال تا هو دونك هادشي محسوب على نيفو 1. هاد المثال تا هو غتشوفوا غتقول لي قلنا توجور قلنا واحد الميثود ساهله، كنمشيو للسيركل الوسطانيه، غنديروا R2 باراليل مع R3 بليس R1. دونك هاد R2 باراليل مع R3 لو 2 بليس R1. هادشي كامل هذا باراليل مع R6 بليس R5. دونك هادشي كامل هذا R6 بلس R5 باراليل مع هادشي كامل هذا. هادشي كامل شنو فيه؟ R2 باراليل مع R3 بلس R1. هادشي شرحناه في لي فيديو بريسيدون ديال لا ريزيستونس ايكيفالون بيان ديطايي. قلنا توجور ملي تيكون شي سيركو شويه تيبان معقد كندخلوا له الوسط، تنشوفوا الوسط هو الاول وعاد تنبداو غادي للجناب. دونك هاد لو سيركوي هذا تا هو غادي تشوفوا غتقول لي لا ريزيستونس ايكيفالون ديالو هي R1 باراليل مع R2 باراليل مع R3 بلس R4. فوالا سي فاسيل. نيفو 1 راه سي سامبل، راه هادشي محسوب على النيفو 1. دونك هادشي كامل محسوب على النيفو 1. دونك هادشي نيفو 1. دونك نيفو 1 قلنا سي سامبل، تعرف لا ريزيستونس ديالو الايكيفالون ديالو لا ريزيستونس ايكيفالون غير من شوفها. دونك هاد نيفو 1 فضينا معاه. دونك ندوزو لنيفو 2. نيفو 2 ميمكنش تعرف لا ريزيستونس ايكيفالون ديالو. ها هما كالكو اكزومبل اللي غادي نخدمو ان شاء الله في هاد لا سيونس.
الوغ سيركوي نيميرو 1 ليكزامبل 1 غادي تشوف هاد ليكزامبل غتقول لي ما غاديش تعرف لا ريزيستونس ايكيفالون من نشوفها. تقدر تقول لي ار 1 باراليل مع ار 2 ولكن غتحصل هنايا فهمت. دونك شنو خصنا نديرو؟ غنديرو واحد لا تكنيك. دونك هاد لا تكنيك هي اللي غنشوفو. دونك هادشي محسوب على النيفو 2 غنسموه نيفو 2. غنسموه هاد لي تيب ديال لي ريزيستونس ايكيفالون غنسموه نيفو 2. علاش سميناه نيفو 2؟ ما يمكنش لينا نعرفوا لا ريزيستونس ايكيفالون فيزيالمون. دابا ملي شفناه ما عرفناش لا ريزيستونس ايكيفالون، ولكن غندير واحد لا تكنيك ساهله غنعرفوا بها لا ريزيستونس ايكيفالون. هاد في النيفو 2 خاصنا نحولوه لنيفو 1 باش نعرفوا نقراوه، باش يجينا ساهل في لا ليكتير ديالو. بحال هاد لو سيركوي هذا راه ولا ساهل علينا اننا نديرو لا ليكتير ديالو. ساهل تنديرو ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3 باراليل مع ار 4. الوغ هنايا في هاد لو سيركوي هذا غادي نعاود ننقلو. الوغ هو هذا لو سيركوي عاودت نقلتو. دونك هاد ليكزامبل 1 غادي باش نفهمو النيفو 2 كيفاش كنديرو الكالكيل ديال لا ريزيستونس ايكيفالون. كنديرو واحد لا تكنيك. شنو هي هاد لا تكنيك؟ كنمشيو لهاد لي بوين هادو، هاد لي بوين هادو. دونك هاد البوين هذا راه عندهم ميم بوتونسييل. دونك شنو خصنا نسميوه هنا بالضبط؟ غنسموه ا، حقاش ما كاين حتى كومبوزون بيناتهم. واش كاينه ما بين هاد البوين هادي وهاد البوين هادي شي ريزيستونس ولا شي كوندنساتور شي كومبوزون الكتريك؟ ما كاينش. الوغ ملي ما تيكونش كومبوزون الكتريك كنسموه ميم كنسموه نفس السميه، نفس لا ليتر باردون. دونك في النيفو 2 خاصنا نعرفوا باللي باش نديرو النيفو 2 خاصنا نسميو لي بوين دانترسيكسيون او بيان لي نو. دونك شنو هو ان نو؟ دونك نعطي واحد ليكزامبل. هذه هي ا، هذه نسمو هاد البوين هادي ا. دونك هادي يتيم بوين دانترسيكسيون اونتر دو فيل، ولكن ما كتسماش نو. خاصنا نزيدو ان فيل، حقاش في التعريف ديال ان نو هو لانترسيكسيون اونتر 3 فيل او موان. دونك اونتر او موان 3 فيل. دونك باش يكون نو خصنا نزيدو ان فيل. دونك هذا غيولي نو. دونك نو هو لانترسيكسيون اونتر او موان 3 فيل. دونك هذا لانترسيكسيون اونتر او موان 3 فيل هما 3 ديال لي فيل. هذا نسموه نو. دونك هذا تيكون نسموه نو، هذا نو. دونك في لاستيس اللي بغينا نديرو حنا في النيفو 2 كان اول حاجه في النيفو 2 ملي ما كنعرفوش لا ريزيستونس ايكيفالون كنسميو هاد لي بوين هاد لي نو هادو لي بوين دانترسيكسيون اونتر او موان 3 فيل كنسميوهم باغ اكزومبل هنا هاد لا نو غنسميو نفس لا ليتر هنا نفس لا ليتر ديال ا، حقاش ما كاين حتى كومبوزون بيناتهم. غنمشيو لهاد البوين هادي. دونك هاد البوين هادي شنو غنسموها؟ نسموها ان اوتر ليتر. دونك غنسموها سي ولا، ولكن بلاتي نشوف واحد الحاجه هنايا راه ما كاين حتى ان كومبوزون بين هاد لا نو وهاد لا نو. دونك خصنا نعطوهم ميم ليتر. ملي ما تيكون حتى كومبوزون بيناتهم تنعطوهم نفس الحرف. دونك غنسموه هنا ا. دونك شي واحد شنو غيقول لي نسموه هنا هادي بي؟ لا. علاش؟ حقاش الا مشينا هنا غنلقاو كاين ار 4 بين بي وهادي. دونك ما يمكنش لينا نسموها بي. دونك شنو غنسموها؟ سي. دونك هنا شنو غنسموه هادي؟ نسموها دي؟ لا. علاش ما نسموهش دي؟ حيت راه كاين واحد النو حداه عندهم ميم بوتونسيال غنسموه نفس البوين اللي مسمين هاد سي. دونك نسموه هنا سي. دونك نتمنى يكون المعنى واضح. الوغ هنايا سميناها سي. دونك من بعد ما كنسميو كنمشيو لهاد حنا بغينا لا ريزيستونس ايكيفالون في اونتر لو بوين ا اي بي. دونك بغينا لا ريزيستونس ايكيفالون اونتر لو بوين ا اي بي. دونك كنمشيو لهاد الطرف ا ولا بي اللي بغيتي تبدا بالطرف ا ولا تبدا بالطرف بي، ولكن ما يمكنش لك
غتبدا بهاد الاطراف للوسط، حيت انت راك باغي ما بين ا و بي، دونك غتبدا من ا حتى كتوصل ل بي، ولا تبدا من بي حتى كتوصل ل ا. دونك شنو كنقصدو غنبداو بهاد البي، باغ اكزومبل في هاد ليكزامبل هذا غنبداو ب ا وغنوصلوا ل بي. دونك شنو خصنا نديرو؟ غنديرو على هاد الشكل هذا. دونك هذه هي البوان ا. دونك باش نديرو لا ريزيستونس ايكيفالون كنديرو هاد لي زيتاب هادو، كنسميو هاد لي بوان وكنديرو على هاد الشكل. كان هذه هي هاد البوان ا. دونك هاد البوان ا شنو داخل ليها؟ داخل ليها ان فيل، داخل ليها ان فيل، داخل ليها ان فيل، ومسمين هاد البوان ا ماشي مشكل. وشنو خارج من هاد الأ؟ خارج منها ار ان، داخل ليها هاد الفيل وخارج منها ار ان. واخا مزيانة. تاني شنو خارج من ا تاني؟ داخل ليها هاد الفيل، ها هي واحد البوان تاني سميتها ا. دونك شنو داخل ليها؟ داخل ليها هاد الفيل هذا، ها هو هذا. شنو خارج منها؟ ار 3. دونك تنديرهم باراليل. الا كانوا خارجين منها بزاف ديال لي ريزيستونس كنديروهم اون باراليل. دونك خارجه منها ار 3. ثاني ا، ها هي هذه ا. شنو خارجه منها؟ خارجه منها ار 2، ها هي كنديرو حتى هي اون باراليل. دونك واش ا خارجه منها داخله منها هاد البوان هادي، وشحال خارجين منها 3 ديال لي ريزيستونس. نشوفوا ا تاني فين كاينه، ما كايناش تاني. كون كانت وخارج منها تاني دي ريزيستونس غنزيدوهم تاني هنايا. الو اش غنديرو دابا؟ ملي سالينا من ا غندوزو البوان اللي فين وصلنا. دونك ار 2 ار 2 داخله من عند ا، داخله من عند ا هي هذه، وخارجه وداخله لعند سي. و ار 1 هي هذه، داخله منها ا وخارجه منها سي. دونك هذه غنسموها سي. دونك ار 1 جات ما بين ا و سي، ها هي ار 1 جات ما بين ا و سي. كنحطوا الأ هنا. الوغ ار 2 جات ما بين ا و سي. دونك ار 2 هي جات ما بين، ها هي ار 2 جات ما بين ا و سي. دونك هي دي البوان سي، هي هذه البوان سي، ها هي ار 3 داخله منها ا، ها هي داخله منها ا، هي هذه ها هي، وخارجه منها البوان سي، خارجه منها البوان سي. هذه داخله وهذه الخارجه ديال ار 3، خارجه منها بوان سي. دونك هكذا ها حنا جرينا هاد البوان سي. دونك البوان سي شنو اللي جاي ليها؟ جايه ليها ار 3، جايه ليها ار 2، وجايه ليها ار 1، وجايه لها شي بوان اخرى من غير هادو، شي ريزيستونس اخرى من غير هادو ما جايش ليها. دونك هكذا كنكونوا سالينا من البوان ا حتى لسي. دونك غادي نشوفوا سي شنو خارج منها. سي قلنا داخله منها ار 3، ها هي داخله منها ار 2، داخله منها ار 1، ها هي سي داخله منها ار 3، سي داخله منها ار 2، سي داخله منها ار 1. دونك غنتبعوا هاد لا لين اللي داخلين منه ار 3 و ار 2 و ار 1، هذا هو لا لين. شنو خارج منها؟ ار 4، خارجه منها ار 4. دونك ار 4 بي. دونك كنبداو من هاد الطرف حتى كنوصلوا لهاد الطرف. دونك حنا وصلنا للبي. دونك بدينا من البوان ا. دونك هنا راه ميم بوتونسيال، نقدر نسموه هنا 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 ماشي مشكل، عندهم ميم بوتونسيال حتى هادي ا. فهمتوا؟ ما كاينش حتى شي كومبوزون بيناتهم. فوالا لا ريزيستونس ايكيفالون. هكذا كنكونوا حولناها من نيفو 2 اللي هو ان بتي بو كومبلكس، ان بتي بو كومبلكس، رديناها نيفو 1 اللي ساهل علينا اننا نديرو لا ليكتير ديالها. دونك لا ليكتير ديال هاد لا ريزيستونس ايكيفالون غنديرو هي ار 2 ou bien la traduction ديال هاد لا ريزيستونس ار 2 بارال مع ار 1 بارال مع ار 3 بليس ار 4. فوالا غندوزو لا دوزيام اكزامبل. الوغ هذا هو لا دوزيام اكزامبل، عاودت نقلتو هنايا. الوغ باش نديرو لا ريزيستونس ايكيفالون ديال هاد لو سيركوي هذا غنشوفو غنكلاسيو واش نيفو 1 ولا نيفو 2.
دونك النيفو 3 غنشرحو لكم في النيفو 3 غنشرحو في لي فيديو بروشين ان شاء الله، من بعد ما نساليو النيفو 2. دونك النيفو 3 ملي ما تنفعش معاه لا نيفو 1 لا نيفو 2، ملي كتسمي هاد لي بوين هادو وما كتخرجش فواحد الريزلطا، ما كتحولش النيفو 1، ديك الساعه كنديرو النيفو 3 اللي فيه ان تيوريم. دونك داك لو تيوريم غنخدموه ان شاء الله من بعد. فوالا هادو هما، هذا هو لا دوزيام اكزامبل. قلنا اول حاجه شنو كنديرو كنشوفوا واش نيفو 1 ولا نيفو 2. دونك كنشوفوا هاد نديرو لاناليز، ما عرفناش هذا واش باراليل ولا اون سيري مع ار 1، واش باراليل مع ار 2 ولا اون سيري مع ار 2، ما عرفناش. دونك ملي ما كنعرفوش كنديرو كنسميو هاد لي بوين دانترسيكسيون ولا لي نو، كنسميو لي نو. دونك هنايا غنبداو بهاد لا بروميير نو. شنو غنسميو؟ غنشوفو شي بوتونسيال بحالهم سمينو نفس الحرف. ما صناش غنسموه حرف جديد. دونك لما صناش غنسميوه سي ولا تي. الوغ هنايا كاين ا، دونك هنايا عندهم ميم بوتونسيال، حتى هنا غنسميوه ا. دونك هنايا شنو غنسميوه؟ غنسميوه حتى هو غنسموه سي. لا علاش؟ حقاش عندنا واحد ان نو عندهم ميم بوتونسيال ديالهم سمينو ا، ديجا مسمينو ا غنسميو حتى هذا ا. دونك هاد البوين هذا شنو غنسميوه دي. لا علاش؟ حقاش راه كاين واحد النو هنايا، حتى هذا غنسميوه بي حقاش ميم بوتونسيال. كاين واحد النو عندو مسمينو بي، دونك عندهم ميم بوتونسيال غنسميوه بي. شنو كنقصدو بميم بوتونسيال؟ ما كاين حتى كومبوزون بيناتهم اللي غادي يبدل هذاك لو بوتونسيال، ولا باش يخلق واحد ان ديفيرونس دو بوتونسيال. الو من بعد ما درنا لا نوطاسيون باغ دي لتر، من بعد ما تنديرو هاد لي لتر، هادشي في نيفو 2. نيفو 1 ما كناش كنديرو هادشي، نيفو 1 كنديرو فيزيالمون كنديرو لا ريزيستونس ايكيفالون. دونك نيفو 2 قلنا كنبداو باحد الطرفين. سو بغيتي تبدا بهاد الطرف، دونك راه ار ايكيفالون بغيناها ما بين البوان ا و بي. دونك ملي كنبغيوها ما بين البوان ا و بي كنبداو بهاد الطرف ولا هاد الطرف. دونك الا بدينا بهاد الطرف خصنا نوصلو لهاد الطرف، بدينا ب ا خصنا نوصلو ل بي، بدينا ب بي خصنا نوصلو ل ا. فوالا كنشرح هادشي بيان ديطايي باش راه نقدر نسرب في هادشي، ولكن بغيت نشرحو، بغيت ندقق في هاد الشرح باش ان شاء الله توصل الفكره مزيان. الوغ هنايا هادي هي البوان ا، دونك هادي هي ا. دونك ا داخله منها هاد لو فيل هذا، شنو خارج منها؟ خارج منها ار 1، خارج منها ار 1. دونك هاد ا هي داخل منها هاد لو فيل هذا، راه هو هذا. شنو خارج منها؟ خارج منها ار 2. دونك ا داخل من هاد لو فيل هذا هو هذا. شنو خارج منها؟ خارج منها ار 3. دونك كاين شي اخرى خارج منها شي حاجه؟ ما كايناش. دونك هكذا كنكونوا سالينا لا بروميير نو. دونك غندوزو باغ اكزومبل غندوزو البوين، غندوزو الار 1 نيت. هاد ار 1 هادي اللي في الداخله. دونك ار 1 داخله منها ا وخارجه منها بي. دونك هاد لا ريزيستونس الخارجه ديالها كاينه بي، نسموها بي. الوغ سميناها بي. غندوزو لهاد ار 2. ار 2 داخله منها ا، ار 2 هي داخله منها ا وخارجه منها بي. حتى هادي غنجروها لعند بوين بي، ولا البوين بي نقدروا نديروه هنا ولا نسموه هنا، ماشي مشكل نخلوها هنا، نبعدوها ونسموه هنا بي. دونك هاد لا نو راه هي بي. الوغ ار 3، ار 3 ها هي داخله منها ا وخارجه منها حتى هي بي. داخله منها ا هي دي ار 3 وغاديه في الخارجه عند بي. دونك هكذا كنكونوا وصلنا لبي. دونك هي هادي البوين بي. بوين بي غنديروه هنا، راه ميم بوتونسيال ما بين هادي وهادي. الوغ بدينا ب ا
وصلنا حتى لبي، دونك غادي نحبسو. بدينا بهاد الطرف وصلنا لهاد الطرف، بدينا بهاد الطرف وصلنا لهاد الطرف، غنحبسو. دونك ار ايكيفالون في اونتر لو بوين ا اي بي شحال كتساوي؟ هي ار ان. دونك ملي تنحولو من نيفو 2 لنيفو 1 راه تولي ساهله، راه فيزيالمون نعرفو لا ريزيستونس ايكيفالون. راه ديجا شرحنا كيفاش نديرو لهاد لا ريزيستونس ايكيفالون ديالو في نيفو 1 باراليل مع ار 2 باراليل مع ار 3. دونك ار 1 باراليل مع ار 2 باراليل مع ار 2 باراليل مع ار 3. راه الترتيب تيبقى، واخا تقلب الترتيب راه ماشي مشكل. فوالا غندوزو لا تروازيام اكزامبل. دونك هذا هو لا تروازيام اكزامبل. الوغ ندوزو لا تروازيام اكزامبل، هو هذا عاود نقلتو هنايا. دونك كتذكير قلنا كنشوفو لو سيركوي، كنشوفو الا كنا نعرفو لا ريزيستونس ايكيفالون فيزيالمون نعرفوها، راه كيتسمى نيفو 1. كنخرجو عادي، كنديروها في نيفو 1، كنكلاسيوها في نيفو 1، كنخرجوها فيزيالمون. ما عرفناش لا ريزيستونس ديالنا فيزيالمون، كندوزو النيفو 2. دونك النيفو 2 فيه داك لاستيس ديال لا نوطاسيون، كنسميو هاد لي بوين ديال لي نو، كنسميو هاد لي نو. دونك شنو هو ان نو؟ هي لانترسيكسيون اونتر او موان 3 فيل، هي نقطة ديال الالتقاء على الاقل يكونوا 3 ديال لي فيل. دونك ما نفعش معنا هاد درنا سميناهم، وملي بقينا درنا الطريقه، بدينا بهذا الطرف وصلنا لهذا الطرف، ولكن ثاني ما عرفناش لا ريزيستونس كيفاش حصلنا فيها. ديك الساعه راه كنديروا نيفو 3. نيفو 3 كنستعملوا ان تيوريم. دونك ملي غنوصلوا له غادي نقول لكم السميه ديالو. الوغ احنا علاش كنديروا هذا الشيء؟ علاش كنديروا هاد لاستيس؟ باش نردوا لي سيركوي في النيفو 1. وعلاش كنديروا هاد لي تيوريم؟ باش نردوا السيركوي في النيفو 1. على كيف اشنو كنقصدوا بردوا السيركوي للنيفو 1؟ زعما نردوا ان سيركوي اللي سهل علينا نديروا لا ريزيستونس ديالو فيزيالمون. فوالا لا تروازيام اكزامبل غادي نبداو به. دونك هنايا غادي نسميو هاد لي بوين هذا، هاد البوين هذا شنو خصنا نسميو ا؟ لا ما يمكنش. علاش ما خصناش نسميو ا؟ حقاش كاين واحد كومبوزون بيناتهم، كاينه ار 1. دونك هنا شنو غنسميوه؟ نقدروا نسموه بي؟ لا ما يمكنش، حقاش كاين دي كومبوزون ما بيناتهم. دونك شنو نسميوه؟ هنا نسميوه سي. دونك هنايا راه ميم بوتونسييل، حتى هنا خصنا نسميوه سي. دونك هنا شنو نسميوه سي ولا بي ولا ا؟ ما يمكنش، حقاش كاينين دي كومبوزون بيناتهم. غنسميوه هنا دي. دونك هنايا راه ميم بوتونسييل، غنسميوه تي. الوغ من بعد ما كنسميوهم كنبداو باحد الطرفين، نبداو بهاد لا بورن ولا بهاد لا بورن، غير vous avez le choix. دونك نبداو حنا بهاد الطرف. دونك هادي هي البوان ا. دونك البوان ا خارج منها ار 1. دونك خارجه منها ار 1. دونك خارجه منها ار 1 فين غاديه؟ لعند سي. دونك غادي لعند سي. دونك ار 1 ما بين ا و سي. دونك ار 1 ما بين ا و سي. دونك ملي وصلنا لسي، سي شنو خارج منها؟ داخله منها ار 1 هي هادي. شنو خارج منها؟ دونك داخله منها ار 1. شنو خارج منها؟ ار 2. سي شنو خارج منها ثاني؟ داخله منها ار 1. ها هي سي نفس البوتونسييل. ها هي ار 1 داخله منها ار 1. شنو خارجه منها؟ ار 3. خارجه منها ار 3. دونك سي هي هادي داخله منها ثاني ار 1 خارجه منها ار 4. دونك كنشوفوا كاع لي ريزيستونس اللي خارجين منها. الوغ سي هي هادي كاينين دو بوين خارج من ار 2 وهادي خارج من ار 3 و ار 4. ما كاينش شي بوين مسمينا سي وحده اخرى. دونك كنحبسو هنا وكنمشيو
باغ اكزومبل نمشيو لهاد دي هادي. دونك دي غادي نديرو هاد البوان نسموه دي. دونك دي دي خارجه هنا ار دو ما بين سي و دي. دونك هنا ار دو ما بين سي و دي، غادي ندوي على دي. دونك سي داخله من ار دو داخله من سي وخارجه من دي. الوغ ار دو ما بين سي و دي غنشوفو دابا ار تلاتة ما بينهاش حتى هي ما بين سي و دي. ار ربعة داخله من سي ها هي وخارجه من دي ها هي دي. ار4 داخله من سي وخارجه من دي هي هذه. الوغ كاين شي كومبوزون كاين شي ريزيستونس اخرى خارجه من سي وداخله لدي ما كايناش، كاينين غير هاد ثلاثه. الوغ وصلنا لبوان دي. دونك بوان دي شنو داخل منها؟ داخله منها ار 4 داخله منها ار 3 ها هي دي داخله منها ار 4 داخله منها ار 3. دونك شنو خارج منها؟ خارج منها ار 5. دونك ار 5 غادي لعند بي البوان بي. هكذا كنكونو وصلنا للبوان بي. كنحبسو وكنشوفو لا ريزيستونس ايكيفالون. دابا راه ديناه نيفو 1. دونك نيفو 1 لا ريزيستونس ايكيفالون كنشوفوها فيزيالمون. غادي نقولو ار 1 بليس ار 2 باراليل مع ار 3 باراليل مع ار 4 بليس ار 5. فوالا هذا هو، هذه هي لا ريزيستونس ايكيفالون في هذا لو سيركوي هذا. دونك ان شاء الله ديروا هذا ليكزامبل هذا وعطوني لا ريزيستونس ايكيفالون ديالو في لي كومونتير، وان شاء الله في الفيديو الماجي غنبداو لي زيكزيرسيس في هاد لا ريزيستونس ايكيفالون نيفو 2.